السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله رايحين نديرو دولمة سردين. هنا في المقله درت حبه بصل صغيرة مرابيه وزوج فصوص ولا ثلاثة تاع الثوم مرابيين، ودرت شوية زيت وراني نقلي فيهم على نار متوسطه. كي يذبل لنا هذاك البصل مليح مع الثوم، نزيدو مغرفه كبيرة تاع tomate concentrée، نقليوها شوية ونزيدو. انا هنا درت زوج حبات تاع طماطم طحنتهم، زدت عليهم شوية ما وطحنتهم في الكيلو تاع السردين. انا نتوما ديروا غير حبه تكون كبيرة تكفي، parce que جاتني la sauce بزاف خاثره. درت هنا ورقة رند وشوية زعتره. انا كنت درت حبات طماطم متوسطين، نتوما ديروا حبه تكون شوية كبيرة تكفي. وزدت هنا شوية تاع الماء الساخن. ورقة تاع رند والزعتره تمد لها بنه. عندي توابل ملح، فلفل عكري، كمون وفلفل كحل. وننصحكم زيدوا شوية عكري حار. انا في الاخير كي ذقتها زدت لها شوية عكري حار، parce que دولما السردين la vérité تبغي الحار باش تجيكم بنينه. نخلو هذيك la sauce الطيب كما شفتوا، حركتها وخليتها طيب. هنا عندي شوية تاع روز طايب، مغرفه كبيرة تاع روز كون طايب، شوية تاع البصل مبشور، ملح، فلفل كحل، كمون، شوية ثوم مبشور، قزبر ومعدنوس. ومن بعد زدت السردين بعد ما تنقوه وتغسلوه وتقلعوا له هذاك الشوك، même هذاك اللي يجي في الوسط تنحوه، وهكا تخلطوا كلش مع بعض. كاين اللي يزيد البيض، انا ما نزيدش البيض parce que déjà القوام تاعها راهو يعني طري. كاين اللي يزيد la chapelure، انا كي نضيف la chapelure نحس البنه تاع les boulettes تتبدل شوية، وانتم لكم الاختيار كل واحد. وانا نكتفي بالروز. الروز راح هنايا بعد ما تعجنوها غسلوا يديكم ودهنوهم بالزيت باش تجيكم سهلة كي تكوروها. ومن بعد هكا في الفرينة رمدوها في شوية تاع الفرينة parce que تولي تلصق في اليد. نرمدها هكا ولا ديروها direct في الفرينة ورمدوها باش ما تغبنكمش حتى تحصلوا على كويرات. وباش ما تحللكمش في la sauce لازم الزيت عفوا la sauce تكون تغلي كما راكم تشوفوا. la sauce تكون تغلي ونديروا هذوك les boulettes يطيبوا مباشرة. كما راكم تشوفوا حطيت les boulettes، ومن بعد نزيد من الفوق شوية قزبر ومعدنوس باش تجيكم بنينه. وهنا بعد ما خليتها طابت على نار قليله، في الاول كنت زدت لها النار باش ما يتحلوليش les boulettes، ومن بعد نقصت لها وخليتها تتشرب هذيك la sauce. كما تشوفوا انا جاتني la sauce خاثره، الا بغيتوها ماشي ثقيلة بزاف ما تكثروش الطوماطيس تاع الحب. وننصحكم زيدوا لها الحار شوية هريسه ولا شوية فلفل عكري حار باش تجي بزاف بنينه. وفي الاخر رشوها بالقزبر معدنوس. نشكركم بزاف على المتابعة، الى فيديو اخر، سلام.